Ahmed Karoum, après quelques jours de vacances, راك واجد pour la reprise؟ Bon, السلام عليكم، azul fellawen. وين دينا vacances، ريحنا، راحت لنا شوية ديك la charge اللي كانت طايحة علينا. كما تشوفوا دخلنا stage، premier stage تاعنا هذا، وين رانا نخدموا في ظروف تجري، في ظروف جيده، ورانا نخدم معاه غير بشويه. واش رايك في le choix تاع l'endroit تيكجدا pour le premier stage، ال premier stage هذا تاع préparation physique، surtout pour la préparation physique؟ واش رايك في l'endroit هذايا؟ Oui, l'endroit مليح، وين بلاصة عاليه، وين تساعد les joueurs pour respiration، كلشي. كما تشوف نخدموا مع الصباح، جو جيد، نزيدو نخدمو تانيك مع العشيه، tri-quotidien و bi-quotidien، وين تساعدنا هكا، ما كانش سخانه وما كان، ظروف جيده. Après une saison très positive العام اللي فات، وين JSK وصلت la finale la coupe la CAF ودات la coupe de la Ligue، بزاف رهانات راهم يستناو فيكم هاد العام، une participation encore une fois à trois compétitions. الكلمة تاعك للانصار، واش نستناو من هذا الفريق هاد العام؟ Bon, كيما تشوفوا احنا كنا، ما تنساش، كنا finalistes تاع la CAF ودينا la coupe la Ligue. كيما تشوف هاد العام غادي يديروا لك الف حساب. احنا ما ننسوش، عندنا l'objectif باين باين مع les supporters. ان شاء الله نفرحوهم هذا العام، ان شاء الله نفرحوهم ب titre. كيما نقول لهم، ان شاء الله يستنونا، وين تشوف les supporters غادي يعاونونا هذا العام في ستاد، نستناوهم ان شاء الله بقوه. يعطيك الصحه. يعطيك الصحه. Bon courage.